أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الدرس الخامس من سلسلة شرح دروس اللغة الفرنسية للمقبلين على الامتحانات الجهوية Les figures de style. فلنبدأ على بركة الله. Définition. Les figures de style sont des procédés littéraires qui permettent de donner à un texte un caractère esthétique. هاد لي فيغيغ دو ستيل هما عمليات أدبية اللي تعطي النص واحد الطابع جمالي، يعني تزيد النص جمالية. La langue devient alors plus expressive، يعني اللغة تصبح أكثر تعبيرا. Une figure de style est un procédé qui agit sur la langue et crée un effet de sens ou de sonorité. Une figure de style هو واحد العملية اللي كتأثر على اللغة وتخلق واحد تأثير على المعنى وعلى الصوت. Il existe plusieurs types de figures de style. كاين مجموعة ديال الأنواع ديال فيغيغ دو ستيل، نتعرفوا على كل وحدة إن شاء الله ونشرحوها بالتبسيط. Les catégories. كاين figure de l'analogie, figure de substitution, figure de l'opposition, figure d'atténuation, les figures d'amplification et les figures de répétition. Ce sont des catégories، يعني واحد المجموعة، وكل catégorie يعني figure de l'analogie par exemple fait plusieurs types، d'accord. نتعرفوا على كل catégorie و les types اللي فيها. La première catégorie les figures de l'analogie ديال التماثل. وهاد لي فيغيغ دو لانالوجي تينتميو لواحد المجموعه ديال دو ريسومبلونس، التشابه. هادي لا كاتيجوري وهادو لي تيب اللي فيها. اللي درتهم بالاصفر هادو تركزوا عليهم بزاف، اللي درتهم بالاخضر هادو مستبعد انكم تلقاوهم نهار الامتحان. نبداو بالنوع الاول، لا كومباريزون، التشبيه. il y a un comparé celui que l'on compare à quelque chose، يعني الشيء اللي بغينا نشبهوه، شخص ولا شيء اخر. وعندنا ان كومبارون quelque chose، واحد الشيء اللي غادي نشبهو به. et un outil grammatical de comparaison، واحد الأداة ديال التشبيه بحال comme, tel que, etc. ناخذ مثال، exemple. la lampe brille comme une étoile، المصباح يضيء مثل النجمة. عندنا واحد الكومباري هي لا لامب، يعني المصباح بغينا نشبهوه une étoile comme، عندنا أداة تشبيه une étoile نجمة، شبهنا المصباح فاش يكون يضيء بحال النجمة، يعني عندنا كومباري و كومبارون و l'outil grammatical de comparaison اللي هو comme. هذه هي la comparaison. الآن la métaphore، الاستعارة. c'est une comparaison plus directe car il n'y a aucun outil grammatical. حتى هي comparaison ولكن plus direct، مباشرة أكثر. علاش؟ حيت ما تتكونش عندنا أداة تشبيه بحال comme ولا tel que، تنديرو التشبيه مباشرة. par exemple le train serpente entre les montagnes. serpente جاية من serpent، يعني القطار تيدير بحال لو serpent ما بين الجبال، داكوغ. يعني كاين تشبيه، شبهنا تران بسيربون ولكن ما كاينش لوتي غراماتيكال دو كومباريزون. هذه لا ميتافور. l'allégorie on représente des valeurs abstraites avec des images concrètes. تنعرضوا واحد القيم مجرده يعني غير ملموسه avec des images concrètes، تنعطيوها واحد الصور ملموسه. par exemple l'Angleterre est un vaisseau، انجلترا واحد الباخره. انجلترا بلد، الاسم عطيناه واحد ليماج كونكريت، شبهناها باخره. نوتر إيل اون لا فورم، يعني الجزيره ديالها عندها الشكل. لا برو تورني او نور، القوس يعني يتجه لجهه الشمال. إلي كوم ا لونكر او ميليو دي مير، مثبت كانه مثبت في وسط البحر. سيرفيون لو كونتينو، يعني يراقب القاره. يعني هذه اشياء ابستريت عطيناها دي زيماج كونكريت. واش مثلا لا برو تورني او نور، يعني هذه إلي كوم ا لونكر او ميليو دي مير سيرفيون لو كونتينو. هادو سو سون دي زيماج كونكريت عطيناهم دي فالور ابستريت. النوع الاخير لا بيرسونيفيكاسيون، التجسيد. il attribue des caractéristiques humaines à un objet, un animal. واحد الصفات انسانيه يعني تتخص الانسان تنعطيوها لواحد الشيء ولا لواحد الحيوان. باغ اكزومبل لا فاش كيري، قلنا البقره
يعني التي تضحك، البقرة تضحك والبقرة الضاحكة مشهورة هذه لا فاش كيغي، يعني كيغي يعني راه لوم كيغي نورمالمون لوم كيغي، ولكن عطينا هذه الصفة عطيناها لا فاش، هذه هي لا بيرسونيفيكاسيون. الآن نمروا لا كاتيجوري الثانية. دوزيام كاتيجوري لي فيغور دو سبستيتيسيون ديال الاستبدال، حتى هما تينتميو لديك المجموعة ديال دو ريسومبلونس التشابه. النوع الأول لا ميتونيمي الكناية، remplacement d'un mot par un autre selon un lien logique، يعني التعويض ديال واحد الكلمة بكلمة أخرى بيناتهم واحد العلاقة معقولة لوجيك، يا إما كونتوني و كونتونون يعني المحتوى يعني داكشي اللي كيحتوي ديك المحتوى، بارتي تو واحد الجزء من الكل، ماتيير اوبجي يعني المادة والشيء، افي كوز يعني التأثير والسبب اتسيتيرا. ناخدو اكزومبل سقراط ا بو لا مور يعني سقراط شرب الموت. هذه سقراط شرب الموت هذه راه كاين واحد ليفي وكوز، يعني واحد التأثير اللي هو ولا كوز هو انه شرب واحد الشيء وليفي عطى لا مور عطى الموت. هذه راه درنا رومبلاسمون دان مو باغ ان اوتر، هذه راه تتعوض لو فير دو بوازون كي لو فورا مورير يعني كأس، يعني السم هو الذي جعله يموت، كأس السم الذي جعله يموت. النوع الثاني لا سينيكدوك المجاز المرسل، بروش دو لا ميتونومي يعني قريب لهاد الميتونومي تقريبا نفس المعنى. لي مو سون ليي باغ ان ريلاسيون دانكليزيون، ولكن هنا الكلمات عندهم واحد العلاقه ديال التضمين، واحد الشيء تيتضمن واحد الشيء اخر ولا كيحتوي واحد الشيء اخر. باغ اكزومبل voici venir la saison des roses pour désigner l'été، يعني هو قد جاء يعني فصل الورود لكي ديزينيي لكي يعين الصيف، يعني فصل هاد الورود يعني تتنتمي للفصل، يعني كاين واحد التضمين واحد لانكليزيون. لا بيريفراز تلميح remplacement d'un mot par une expression de même sens peut servir à éviter la répétition. واحد الكلمة كنعوضوها بإكسبرسيون يعني بعبارة عندها نفس المعنى، peut servir à éviter la répétition يعني كتنفعنا باش نتجنبوا التكرار، بحال دابا واحد الكلمة وبغيت نعاودها مرة ثانية ما نعاودهاش نفسها، نستعمل إكسبرسيون اللي تعطي نفس المعنى. باغ اكزومبل لو بيي دي سيدر يعني بلد الأرز. شكون هو بلد الأرز؟ هو لبنان، بوغ بارلي دو ليبان يعني باش نهضروا على لبنان تنقولوا مثلا لو بيي دي سيدر. هذه هي لا بيريفراز. La troisième catégorie, les figures de l'opposition, ديال التعارض. عندنا l'antithèse تعاكس، il met en parallèle des mots qui désignent des réalités opposées. يعني تجيب لنا جوج الحقائق متعارضة في نفس l'expression. Par exemple, certains aiment le jour comme d'autres préfèrent la nuit. يعني بعض الأشخاص يحبون النهار كما أن أشخاص آخرين يفضلون الليل، يعني يحبون النهار ويفضلون الليل. هادو ce sont des réalités opposées، حقائق يعني متضادة، يعني النهار والليل وجاو في نفس العبارة. هذه هي l'antithèse. L'antiphrase هي التحريف. On exprime le contraire de ce que l'on pense. C'est une figure ironique، يعني تنعبروا على ضد شنو كنويو في عقلنا، يعني بالدارجه تنقولوا تتحشي لشي واحد الهضره. باغ اكزومبل تقول له كيل كوراج، مثلا يا لها من شجاعه، هو دار شي موقف مثلا ديال الجبن، مثلا هرب من شي كلب، مثلا شاف شي كلب وبدا هارب، يعني ديك الموقف ماشي ديال الشجاعه وانت تقول له كيل كوراج يا لها من شجاعه، يعني غير تتحشي له الهضره. هذه لونتيفراس. لوكسيمور التناقض، deux mots opposés l'un à côté de l'autre، هادو جوج الكلمات متعارضة وحدة لاصقة في الأخرى يعني متلاصقين. Exemple, cette obscure clarté qui tombe des étoiles، يعني هذه الظلمة المضيئة، ظلمة ومضيئة، obscure ظلمة يعني غير مضيئة، و clarté مضيئة، qui tombe des étoiles التي تسقط يعني النجوم. Le chiasme
البديع جوج sur au minimum 4 termes d'une double formulation ils sont inversés. تيكون عندنا على الأقل 4 الكلمات يعني وحدة كتقابل الأخرى. Exemple, des cadavres dessous et dessus des fantômes. عندنا كادافغ تتقابلها فونتوم يعني كادافغ الجثث وفونتوم يعني هما حنا في الدين يعني عندنا هما الأرواح مثلا وهما تيقولوا الأشباح. دوسو يعني من التحت من الأسفل كاين الجثث دي كادافغ دوسو في الأسفل اي دوسي وفي الأعلى كاين دي فونتوم يعني الأشباح أو الأرواح. يعني كادافغ تتقابل فونتوم و دوسو تتقابل دوسو يعني 4 termes qui sont inversés. Quatrième catégorie, les figures de l'atténuation ديال التخفيف. النوع الأول la méthode تلطيف. On suggère quelque chose mais on ne le dit pas clairement. يعني واحد الشيء تنقولوه تنبغيو نوصلوا واحد الرسالة ولكن تنقولوها بطريقة غير واضحة. Par exemple, je ne suis pas mécontent de ton travail. يعني ما لست يعني فرحا بعملك. يعني تتبين له ان كاين شي حاجه انه ما بغيتيش تقول له مباشره ها الاخطاء ديالك في هذا العمل درتي هذا الخطا درتي هذا الخطا يعني الخدمه ما مزياناش قلتي له جو نو سوي با ميكونطون دو طون طرافاي. النوع الثاني لوفيميزم التلميح il permet de rendre une réalité moins brutale يعني تترد واحد الحقيقه تتخففها ما تتردش عندها ديك التاثير. باغ اكزومبل il nous a quitté هي إلي مور ولكن فاش تقول il nous a quitté ما تجيش بديك القسوة ديال إلي مور. تنقولوا حتى في الدارجة تنقولوا راه يعني رحل عنا شي واحد مات تنقولوا راه لقد غادرنا لقد تركنا. هي إلي مور ما نقولوش مباشرة راه مات تنقولوا لقد افتقدناه لقد تركنا لقد ذهب إلى الدار الآخرة. هذا هو لوفيميزم التلميح. كاين la prétérition on fait semblant de ne pas vouloir dire quelque chose mais on le dit quand même. يعني بحال اللي اننا ما باغينش نقول واحد الحاجه تتبان بحال اللي ما باغينش نقول واحد الشيء ولكن واخا هكاك تنقولو. باغ اكزومبل جو نو فيز بيرسون يعني تتقول لهم انا لا استهدف اي احد. انت راك باغي توصل واحد الهضره ولكن ما تتقولهاش تقول لهم انا لا استهدف اي احد. يعني راك هضرتي مثلا قلتي واحد العباره بالتالي قلتي لهم انا لا استهدف اي احد ولكن انت راك ديك الكلام باغي توصلو لواحد الشخص. La cinquième catégorie est les figures de l'amplification ديال التضخيم. كاين d'atténuation شفنا ديال التخفيف دابا d'amplification العكس ديال التضخيم. l'hyperbole الغلو يعني تنزيدو فيه اكثر من القياس. Il amplifie les termes d'un énoncé afin de mettre en valeur un objet ou une idée. يعني تيضخم لي تيرم ديال واحد العباره باش نعطيوها قيمه نعطيو قيمه لواحد الشيء او واحد الفكره. باغ اكزومبل جو مور دو سوار تتقول اموت من العطش. بزاف يعني الانسان تيكون فيه العطش بزاف تيقول اموت من العطش يعني الا ما شربتي ديك الساعه غادي تموت. هذه هي ليبيربول. La gradation التدرج. Des mots sont assemblés successivement de manière croissante ou décroissante. واحد الكلمات يعني متتابعة بواحد الشيء يعني بواحد الشكل croissant يعني تدرجي يعني إيجابي ou décroissante ولا سلبي أو بالعكس. Par exemple va cours vol تقول شي واحد va يعني سير مشي. cours يعني جري vol يعني طير يعني التدرج المشي الجري طيران. L'accumulation التراكم on fait succéder plusieurs termes soit pour approfondir la pensée يعني تنذكروا بزاف ديال لي تيرم بزاف ديال لي مو بزاف يا اما باش نعمقوا اكثر ديك الفكره soit pour l'enrichir ولا باش نغنيوها soit ولا grandir ولا باش نكبروها نضخموها. Par exemple devant eux امامهم sur des petites tables carrées ou rondes يعني على واحد الطاولات يعني كاري أو ronde يعني مربعة أو دائرية. des verres contenus des liquides واحد الكؤوس تحتوي على سوائل rouge حمراء jaune vert brun صفراء خضراء بنية toutes les nuances من جميع الأنواع. كان بإمكاننا نقولوا des verres contenus des liquides
يعني نقولوا واحد الكؤوس تحتوي واحد السوائل، ولكن هنا ذكرنا بزاف د لي تيرم باش نوضحوا انها بصح تحتوي على بزاف د السوائل، روج جون فير بران ايتترا. هذه لا كيميناسيون. النوع الرابع لا باغونوماز، كاين اتفاق واختلاف في نفس الوقت. Il consiste à employer dans le même segment des termes de sens différents. في نفس العبارة نستعملوا كلمات يعني المعنى ديالها مختلف et de parenté phonique، ولكن النطق ديالهم بحال بحال. de manière à créer un effet assez saisissant، وتنديروا واحد تعطي واحد التأثير جميل. Par exemple, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. شو pleure ou pleut متشابهين النطق ديالهم، pleure pleut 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 متشابهين. كاين هنا واحد الاتفاق وكاين الاختلاف فين؟ في المعنى. il pleure dans mon cœur يعني تبكي، il pleure تبكي، وهنا il pleut يعني تمطر، السماء تمطر. La dernière catégorie les figures de répétition ديال التكرار. عندنا l'anaphore التجانس، c'est la répétition d'un mot ou d'un groupe de mots en début de phrase. يعني التكرار ديال واحد الكلمة ولا مجموعة كلمات في بداية الجملة. هذه غالبا تتكون في بويم يعني في القصيدة. Par exemple, toujours aimer, toujours souffrir, toujours mourir. تكون عندنا دائما في البداية toujours toujours toujours. هذه l'anaphore. La répétition هي le même mot réécrit plusieurs fois. نفس الكلمة تنكتبوها بزاف د المرات في جملة واحدة. Exemple, le héros au long bec emmanché d'un long cou. هي عندنا long عاوتاني عندنا لو. هاد الجملة تكررت جوج المرات، هاد الكلمة تقدر تكرر 3 4 أو أكثر. Le parallélisme التوازي reprend une structure syntaxique. تتاخذ يعني واحد البنية نحوية. Exemple, partir pour tout laisser, quitter pour tout abandonner. جاية يعني كاين عندنا واحد التوازي، واحد التناغم. Partir, quitter, pour tout laisser, pour tout abandonner. Le pléonasme الحشو. Il s'agit de l'emploi d'un terme superflu. تنزيد واحد الكلمة غير زايدة، ما عندها يعني ديك الإضافة ديالها إلا حذفناها ما عندها حتى شي تأثير. Par exemple, monter en haut يعني تقول شي واحد يصعد إلى الأعلى، ولكن شي واحد غادي يصعد للأسفل، يصعد راه باينة غادي يطلع للفوق. إذا ad en haut لزنا هاد الترم سوبرفلو، هذه تتسمى لو بليونازم. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الدرس. إن شاء الله تعالى لا رجعتوا لي فيغور دو ستيل كاملين ما غادي تلقاو حتى شي مشكل، وأي فيغور دو ستيل غادي تعرفوها. في يوم الامتحان غادي يطلبوا منكم يا إما يعطوكم واحد لافراز ولا واحد ليكسبرسيون ويطلبوا منكم إنا فيغور دو ستيل تستعملات هنا، ولا يقول لك استخرج لي من لو تكست اللي عندكم واحد لي فيغور دو ستيل. إلى أن ألقاكم في مقطع آخر، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.